يوجد نوع قليل من البشر لا يحبون الخروج من المنزل ويحبون الجلوس في غرفهم فقط، وعند خروجهم يشتاقون لعزلتهم المبهجة. هؤلاء هم نفس الأشخاص الذين لديهم صديق واحد أو اثنين مقربون لديهم ولا يتصلون بأحد. هم نفس الأشخاص الذين دائما هواتفهم في وضع صامت ولا ينتظرون أن يسأل عنهم أحد، بل ربما يزعجهم كثرة السؤال والحديث والاختلاط معهم. هم الأشخاص الذين يفتحون الفيسبوك يوميا دون أن يتحدثون مع أحد. هم الأشخاص الانتقائيون في مشاعرهم، وهم الأشخاص الذين يعشقون الكتب ويعشقون البحر، يعشقون الشتاء والهدوء والظلام والعزلة. لديهم إدمان. هم الأشخاص الذين يبتسمون دائما وسارحون في خيالهم ولا يؤذون أحد. ودمتم في أمان الله.